أهلا بيكم. النهاردة هنغوص في كواليس قصة كلنا فاكرين إنها انتهت، قضية المذيعة شيماء جمال. أيوة، قضية القتل البشعة اللي انتهت بحكم قضائي نهائي وتم تنفيذ الإعدام. بالظبط، لكن على السوشيال ميديا القصة دي أخدت حياة تانية خالص، حياة يعني فوضوية ومليانة بالجدل والشائعات اللي طالت ناس كتير. والمصدر اللي معانا النهاردة هو فيديو بيحلل الظاهرة دي بالتحديد، مش جريمة القتل نفسها لكن اللي حصل بعدها. يعني ما بعد المأساة. تماماً، إزاي المأساة دي تحولت لمادة مستمرة للترند، وإزاي شخصيات جديدة دخلت على الخط فجأة زي الممثلة وفاء عامر. والأهم بقى الدور المحوري اللي لعبته والدة شيماء جمال نفسها في إن القصة دي تفضل في الواجهة. بالظبط، وهدفنا النهاردة مش بس نستعرض اللي حصل، لأ، إحنا عايزين نفهم ديناميكيات السوشيال ميديا دي. يعني إزاي السعي للحفاظ على ذكرى شخص ممكن يكون هو نفسه الأداة اللي بتدمر الذكرى دي نقطة مهمة جداً. طيب خلينا نبدأ من الأول عشان اللي بيسمعنا يكون في الصورة. ممكن نلخص القصة الأصلية بسرعة؟ في سطور. أكيد، القصة الأصلية كانت واضحة ومباشرة. شيماء جمال مذيعة تم قتلها على إيد زوجها اللي كان بيشغل منصب قضائي. أيوة، وبمساعدة شخص تاني. التحقيقات كشفت إنهم استدرجوها المزرعة، قتلوها ودفنوا الجثة، والجريمة اتكشفت والمتهمين اتحكموا. واتحكم عليهم بالإعدام وتم تنفيذه. المصدر كمان بيشير إن القصة دي اتعملت مسلسل تلفزيوني، وده طبعاً ساهم في إنها تفضل في الذاكرة العامة. عادة في القضايا اللي زي دي بعد تنفيذ الحكم أهل الضحية بيختفوا شوية عشان يعيشوا حزنهم في هدوء. المنطقي يعني. اللي حصل هنا كان العكس تماماً. المصدر بيقول إن والدة شيماء جمال كانت هي المحرك الرئيسي لاستمرار القصة. إزاي ده حصل؟ بصي، دي النقطة اللي بينطلق منها التحليل كله. والدة شيماء جمال ظهرت بشكل مكثف جدا في الإعلام. مكثف إزاي؟ المصدر بيرص ظهورها في قنوات تلفزيونية بيوصفها بأنها مش من قنوات الصف الأول، بالإضافة لعشرات الصفحات على فيسبوك اللي كانت بتستضيفها أو بتنقل كلامها. يعني الموضوع تخطى فكرة المطالبة بحق بنتها. بكتير، هي خدت حق بنتها بالقانون خلاص. الموضوع دخل في مرحلة الحضور الإعلامي المستمر. بس لحظة، مش ممكن يكون ده حقها؟ يعني بنتها اتقتلت بالوحشية دي، من حقها تطلع في كل مكان وتتكلم عشان محدش ينسى. سؤال مهم جدا، والمصدر مش بينتقد فكرة حزنها أو تعبيرها عنه، هو بيركز على نوعية المحتوى اللي كانت بتقدمه. بمعنى؟ يعني الحوارات ما كانتش بس عن ذكرى بنتها، لأ، دي كانت بتفتح جبهات جديدة وبتطلق تصريحات مثيرة للجدل. وده اللي حولها من مجرد مكلومة لشخصية عامة بتتصدر الترند؟ بالظبط، هي من غير ما تقصد كانت بتقدم مادة خام يومية لصفحات وحسابات بتعيش على صناعة الجدل ده وتكبيره. مادة خام، التعبير ده دقيق جدا. يعني الظهور الإعلامي المكثف ده هو اللي فتح الباب لشخصيات ما كانتش أصلا جزء من القضية، صح؟ تماما. فجأة لقينا اسم ممثلة زي وفاء عامر في قلب الموضوع. إيه اللي حصل بالظبط؟ هنا بقى الموضوع أخذ منحنى خطير وغير متوقع. انتشرت صور وفيديوهات للممثلة وفاء عامر وهي بتحضر مراسم دفن جثمان شيماء جمال. المصدر بيوصف الصور دي بأنها كانت الشرارة اللي ولعت السوشيال ميديا. الأسئلة بدأت تظهر في كل مكان. إيه اللي جاب وفاء عامر هنا؟ إيه علاقتها بشيماء جمال؟ وإزاي صورة عادية في جنازة ممكن تتحول للمصيبة دي كلها؟ يعني إيه الآلية اللي بتحصل أونلاين عشان تخلي صورة زي دي أساس لنظرية مؤامرة؟ التحليل هنا بيركز على فكرة ملء الفراغات. الجمهور شاف صورة غريبة ومحدش قدم تفسير. ووالدة شيماء نفسها تجاهلت النقطة دي تماماً مع إنها كانت بتتكلم في كل حاجة. الصمت ده خلق فراغ، والسوشيال ميديا بتكره الفراغات. فبدأت الصفحات والحسابات تملى الفراغ ده بنظريات وتخمينات. أيوة، هل كانوا شركاء في بيزنس؟ هل شيماء كانت بتشتغل معاها؟ والتخمينات دي فضلت تكبر وتتطور لحد ما وصلت لاتهامات مرعبة. زي إيه؟ زي تجارة الأعضاء أو أي شغل ممنوعات حسب تعبير المصدر. ودي اتهامات مش بسيطة خالص، دي ممكن تدمر سمعة أي حد. موقف المصدر إيه من صحة الاتهامات دي؟ واضح وحاسم، بيأكد أكتر من مرة إنه مفيش أي دليل مادي واحد على أي من الاتهامات دي. يعني مجرد كلام مرسل. بالظبط، مجرد تكهنات انتشرت على الإنترنت، لكنه بيطرحها عشان يوضح حجم الكارثة اللي حصلت.
والمشهد بقى فوضى كاملة. فوضى كاملة. وفي نفس الوقت ظهرت نظرية تانية بتقول إن شيماء جمال نفسها كانت متورطة في أعمال غير قانونية مع زوجها القاضي، وإن ده كان سبب الخلاف اللي أدى لمقتلها. يعني القصة تحولت من قضية قتل واضحة المعالم لساحة حرب شائعات واتهامات متبادلة. والضحية الأصلية نفسها ما بقتش بريئة في نظر البعض. ده تحول مرعب. مرعب فعلا. والمصدر بيربط ده بسؤال مباشر بيوجهه لوالدة شيماء. بيقول إن الناس على السوشيال ميديا كانت بتسألها: أنت اتكلمتي في كل تفاصيلها، ليه ساكتة عن قصة وفاء عامر؟ إيه علاقتها ببنتك؟ يعني صمتها عن النقطة دي تحديدا هو اللي خلى كرة التلج تكبر. بالظبط، لأن الناس فسرت صمتها على إنه تأكيد لوجود سر غامض. والظاهر إن كرة التلج دي فضلت تكبر ودخلت فيها أطراف جديدة. جدا. المصدر بيرصد تطورين زادوا الطين بلة. إيه هما؟ الأول هو تصريح منسوب لوالدة شيماء بتقول فيه إن القاضي اللي قتل بنتها كان اتقدم عشان يتجوز أيتن عامر، أخت وفاء عامر، وإن أيتن رفضته. تصريح غريب جدا. لكن رد الفعل المنسوب لأيتن عامر هو اللي فجر الموقف. المصدر بينقل إنها ردت بسخرية وقالت جملة معناها: أنا ماليش في تجارة العجول. يا نهار أبيض! يعني الموضوع بقى تصفية حسابات علنية وإهانات متبادلة. بالظبط. القصة بعدت تماما عن الجريمة الأصلية. كل تصريح كان بيخلق فرع جديد للقصة، وكل فرع أبعد من اللي قبله. والتطور التاني؟ ده كان الأخطر بكتير. فجأة ظهر شخص في فيديو بيقول إنه والد شيماء جمال وطليق والدتها. إيه ده؟ الشخص ده حسب المصدر طلع وقال إنه انفصل عن والدة شيماء بسبب إن عليها 3 قضايا آداب. لا، ثانية واحدة، قضايا آداب؟ دي نقلة تانية خالص في القصة. نقلة بتدمر السمعة بالكامل. يعني اللي بدأ كهجوم على دوافعها اتحول لتدمير شامل. ده بيوضح قد إيه الموضوع خرج عن السيطرة تماماً. وهو بيشوفه نتيجة حتمية ومنطقية. صاحب الفيديو بيشكك أصلاً في هوية الشخص ده، وبيقول إنه ممكن يكون شخص مدفوع أو غير حقيقي. بس النقطة الأهم اللي بيقولها هي إن ظهور شخص زي ده ما كانش ممكن يحصل لولا إن والدة شيماء نفسها هي اللي حطت حياتها الشخصية تحت الميكروسكوب. يعني هي اللي فتحت الباب للكلام ده. بالظبط. بيوجه لها رسالة معناها: لما حكيتي كل تفاصيل حياتك على الهوا، اديتي الحق لأي حد إنه يطلع ويقول أي حاجة عنك. طيب، وسط كل الفوضى دي، إيه كان تأثير كل ده على الرأي العام؟ الناس اللي كانت متعاطفة في الأول استقبلت كل ده إزاي؟ هنا بنوصل لنتيجة مأساوية. المصدر بيقول إنه حصل تحول كبير وواضح في الرأي العام. الناس اللي كانت متعاطفة مع الأم وبنتها في الأول بدأت تحس بحالة من الملل والتعب والإشمئزاز يمكن؟ والإشمئزاز. الدراما اليومية طغت على المأساة. المصدر بيستشهد ببوست كتبته الكاتبة ياسمين الخطيب وجهته لوالدة شيماء جمال. قالت لها إيه؟ قالت لها جملة قاسية جدا: كرهتينا فيكي وفي شيماء. ودي جملة صادمة، لكنها أكيد بتلخص شعور ناس كتير. بس هل الموضوع وقف عند الملل بس؟ للأسف لا. الأخطر من كده، ودي أخطر مرحلة ممكن توصل لها أي قضية رأي عام، هو لما التعاطف يبدأ ينتقل من الضحية للجاني. إزاي؟ المصدر بيقول إن بعض الناس على السوشيال ميديا بدأت تكتب تعليقات زي: الظاهر إن القاضي كان عنده حق. يا ساتر، دي كارثة. كارثة طبعاً. وصاحب الفيديو بيرفض بشكل قاطع أي تبرير للجريمة، وبيقول إنه مفيش أي حاجة تبرر القتل. أكيد. لكنه بيوضح إن الرأي ده ظهر كنتيجة مباشرة لسلوك الأم الإعلامي المستمر. لما الجمهور بيحس إن الحزن اتحول لشو أو بيزنس ترند، بيحصل عنده رد فعل عكسي. بيبدأ يشوف أهل الضحية كأبطال للدراما دي، وبالتالي التعاطف مع الضحية الأصلية نفسها بيتآكل، ويبدأ يبحثوا عن أي مبرر في الرواية المضادة حتى لو كانت رواية القاتل. ومن هنا المصدر بيقدم خلاصة وجهة نظره، أو نقدر نقول نصيحة مباشرة. بالظبط. خلاصة التحليل كله بتتلخص في نداء مباشر وصريح لوالدة شيماء جمال بإنها تسكت. تسكت؟ أيوة، الحجة واضحة وبسيطة. صمتك دلوقتي هو أفضل تكريم لذكرى بنتك. الكلام الكتير مش بيرجع اللي راح، بالعكس بيفتح الباب للشائعات اللي ملهاش أساس، وللمحتوى المفبرك زي تركيب الصور والفيديوهات. وفي النهاية بيحولك أنت وبنتك لهدف سهل للهجوم. هو بيشوف إن السكوت هو الطريقة الوحيدة لوقف كرة التلج دي قبل ما تدمر كل حاجة.
يعني الرسالة النهائية هي أن الصمت في بعض الأحيان قد يكون أقوى وأكثر حكمة من الكلام. تماماً. وجهة نظر المصدر هي أن حق بنتها رجع بالقانون والموضوع انتهى قضائياً، وأي كلام إضافي دلوقتي مش بيفيد القضية، بالعكس بيوقعها هي في الغلط وبيفتح أبواب جهنم عليها وعلى ذكرى بنتها زي ما هو بيقول بالنص. إذن اللي شفناه النهاردة هو دراسة حالة مرعبة لإزاي قضية جنائية مغلقة ممكن تعيش حياة تانية مشوهة وفوضوية على السوشيال ميديا. حياة بتتغذى على تصريحات أهل الضحية وبتحولهم من أصحاب قضية لأبطال في دراما يومية. وفي النهاية بتخاطر بتدمير ذكرى الضحية نفسها اللي هم بيحاولوا يحافظوا عليها. والمثير للتفكير هنا هو فكرة السيطرة على الهواية. القصة بدأت كرحلة بتبحث عن حق بنتها، لكن حسب التحليل الرحلة دي خرجت تماماً عن سيطرتها، وتحولت لشبكة معقدة من الخلافات وتصفية الحسابات والبحث عن الترند. والمصدر مش بس بيوجه نداء لوالدة شيماء، لكنه بيقدم دعوة لينا كلنا كجمهور ومتابعين إننا ناخد خطوة لورا ونفكر في عواقب استهلاكنا للكلام المستمر في المقاس الشخصية. وده بيخلينا نفكر في نقطة أخيرة نطرحها للمستمع. في عصر السوشيال ميديا لما تتحول مأساة لشخصية لقصة عامة بيتابعها الملايين، مين اللي بيمتلك الحق في سردها؟ وإمتى السعي المشروع للصوت العالي والمسموع بيتحول بدون قصد لخطر تدمير الذكرى اللي الشخص بيحاول يحافظ